4 تمارين بسيطة يمكنك عملها بالبيت لتقوية عضلات الرقبة والتخلص من أوجاع ومشاكل كثيرة. ما هي يا دكتور؟ تابع الفيديو. مرحبا متابعي العزيز ومشاهدي الجديد، معك الدكتور فراس العلي. اليوم نتحدث وأبين لك 4 تمارين بسيطة يمكنك عملها بالبيت، بالمكتب، بالشغل، لكي تقوي عضلات الرقبة وتتخلص من مشاكل وأوجاع كثيرة وتزود مخك بكميات كافية من الأكسجين. في الحلقة السابقة تكلمت عن التركيبة، الجهاز، أو تكلمت عن الجهاز العظمي للرقبة والفقرات والجهاز العضلي وما هو أهميته وسبب إهمالنا لهذه الأقسام يؤدي إلى مشاكل كثيرة. اليوم نتحدث بطريقة سريعة عن هذه التمارين 4. وقبل ما نبدأ ضع اللايك الجميل وفعل الجرس واشترك بالقناة لتصلك جميع هذه الفيديوهات، والاشتراك يمكنك في المربع الأصفر هنا في القناة. طبعا ما هي هذه التمارين إخواني الكرام؟ طبعا قبل ما نبدأ أي تمارين رياضية أرجو التنويه على أنه إذا كان عندك مشاكل بالرقبة أو أوجاع كبيرة يعني مؤذية، فأرجو مراجعة الطبيب للتأكد من سلامتك وسلامة هذه المنطقة. نحن نتكلم الآن عن الناس اللي ما عندها أوجاع ولكن حابة يعني أوجاع تكون مبرحة وتكون كبيرة ومؤذية جدا، يعني ما يقدر يلف راسه، وجع كبير. هذا ما يعمل هذه التمارين إلا بعد استشارة طبية. أوكي، لأن هدفنا هو نحصل على صحة جيدة وليس أن نؤذي الجسم. ما هي التمارين؟ طبعا إخواني الكرام، التمارين نبدأ بالتمرين الأول، هو تهيئة العضلات بتمرين بسيط عبارة عن لف أو التفاف الرأس أو دوران الرأس بشكل بطيء إلى اليمين 5 مرات وإلى اليسار 5 مرات بطريقة بطيئة. مو تسوي دوران مثل عداد الكهرباء بالصيف يكون سريع، لا، دائما تعاملك مع العنق لازم يكون بطريقة بطيئة، ببطء. هذا التمرين الأول 10 مرات على اليسار، 10 مرات على اليمين حسب وضعك. إذا تلاقي صعوبة فيعني اعمل بطريقة بطيئة، أما إذا مثل ما ذكرت يوجد أوجاع يجب أن تستشير الطبيب. هاي أول تمرين بسيط يمكنك عمله حتى بالشغل، لأن إذا أنت تشتغل لفترات طويلة على الكمبيوتر يمكنك عمل هذه التمارين وأنت قاعد أو في فترة الباوزة أو الاستراحة، يمكنك عمل هذه التمارين وتهيئة العضلات. أوكي، بعد هذا التمرين ما يوجد تمارين أخرى. عندنا احنا 4 جهات لعضلات الرقبة: الجهة الأمامية، الجهة الخلفية، جهة اليسار جهة اليمين وجهة اليسار. فخلينا نبدأ بالجهة الأمامية. نبدأ بهذه الحركات للأسفل ونرجع على المستوى العادي. 1 2 1 2. هذا للأمام، والحركة بعدها نفس الشيء ولكن للخلف. 1 2 1 2 1 2. 10 مرات حسب إمكانياتك يعني، بس إنه تقوم بها بطريقة صحيحة. وإلى اليمين 1. طبعا أما تلف على اليمين حاول إنك يعني تنظر إلى الأسفل قليل، مثل هذه الطريقة. 1 وشوي يعني تنطي منعطف يعني كأنك تنظر إلى بعد كتفك. 1 2 وترجع نفس المستوى. 3
4 و5 مرات 10 مرات حسب إمكانك. وعلى اليسار على اليسار نفس الشيء. 1 هاي تقوي هاي العضلات هون. 2 3. هذا التمرين الثاني اللي أيضا هو يساعد على يعني تقوية عضلات الرقبة. طبعا اخوان الكرام كثير من الألعاب الرياضية والرياضيين وأنواع الرياضة تتطلب إلى عضلات رقبة قوية لتحمل الضغوطات. على سبيل المثال خلينا نأخذ مثل المصارعة. إخواننا الرياضيين اللي يمارسون المصارعة حتى يقوموا بتدريبات خطيرة جدا منذ الطفولة، يسموه بالعربي، أعتقد بالعربي يجوز يسموه الجسر، يعني يكون يسوي حركات على رأسه ويقوم بدحرجة رأسه على الأرض وتقوية هذه العضلات. الملاكمين نفس الشيء. على سبيل المثال تايسون مشهور برقبته العريضة القوية. ليش؟ لأن يتلقى ضربات يعني ضربات قوية، فيجب على هذا الرياضي انه يكون يعني رقبته مستعدة لهذه الظروف. وحتى للإنسان العادي لما أنت تهتم برقبتك أيضا هذا يساعدك على أنك تخفف من آلام الرأس، تزويد المخ بكميات كافية من الأكسجين حتى يكون يعني منظر الرقبة جيد، يشد الجلد في هذه المنطقة. فهذا أيضا شيء مهم. التمرين الثالث تمرين أيضا بسيط، حتى وانت قاعد بالمكتب مثل الآن أو بالبيت، إيديك الثنتين تشبك إيديك الثنتين مع بعض. طبعا مثل ما ذكرت عندنا 4 جهات، أمامية خلفية يمين يسار، فإحنا نتعامل مع جميع هذه الجهات. نشبك إيدك في هذه الطريقة، هاي إيدك تشبك إيدك، هاي للمنطقة الأمامية. تحط إيدك على يعني الجبهة، جبهة الوجه أعتقد بالعربي فرونتاليس، وتقوم بعمل شهيق وتضغط برأسك بطريقة بسيطة على إيديك وتحس برعشة. تحس برعشة. طبعا هذه الرعشة للعضلات الخلفية، مع انه احنا للأمام. شوف شلون قاعد وجهك يتحرك، هاي قاعد بدون هاي، لأن أنا متدرب على هاي الشيء. حتى بدون ايدين اقدر احركها لان انا متدرب. هاي تساعد على تقوية العضلات الخلفية. زين، ننتقل الى العضلات الامامية. نفس الشيء، تشبك يديك ولكن للخلف، نفس الشيء، بس هاي انتقلنا الى العضلات الامامية. اوكي، للأمام بهذه الطريقة، للخلف نفس الشيء، تشبك يديك، لليمين تشبك يدك وتضغط على منطقة اليمين، لليسار نفس الشيء تضغط بمنطقة اليسار. ممتازة، هاي تمارين ممتازة. دائما أي تمرين رياضي تقوم به قوم به ببطء. دير بالك تقوم بتمرين رياضي بطريقة سريعة في أي مكان، حتى بالنادي تدرب بطريقة بطيئة جدا. هذا يحافظ عليك من الإصابات، وحتى للعضلات ينطيها شلون بالعربي، ينطيها ضغط كبير ويساعد على نموها. فهذا شيء مهم. زين، خلينا ننتقل أشياء بسيطة أخوان الكرام لكن ما يتحدثون عنها، لأن إذا ما قمت بتقوية عضلات رقبتك ما راح تتخلص من مشاكل كثيرة، ويوجد تشخيصات طبية كثيرة خاطئة للأسف. شقيقة، أي واحد يشوفه عنده وجع هذا شقيق، كآبة، عنده كآبة، ما عنده، قاعد ما يوصل الأكسجين المحمل عن طريق الدم بكميات كافية للمخ، وخاصة بعد كورونا واللقاح وهاي الأمور كلها. ولكن يوجد هذه أسباب إضافية أيضا، غير أنه عندنا أصلا مشاكل بالفقرات ومشاكل في العضلات وإهمالنا لها. التمرين الرابع، نجيب مثل هذا
خاولي، بشكير، شو يسموه عندكم ببلدكم، هذا منشفة، وتسويها مثل الجدايل تجدلها. نفس التمرين الثالث أعتقد، ولكن هذا أيضا ينطيك إمكانية تعمله بطريقة أخرى. نفس الشيء للأمام وتضغط، عد 1 2 3 حسب إمكانه، لا تضحكوا علي بس. أوكي. للخلف نفس الشيء، نايم راسك على أوكي. على اليمين نفس الشيء، وعلى اليسار نفس الشيء. هاي التمارين أيضا تفيد في شد الجلد في هذه المنطقة. طبعا تكلمت أنا في حلقات سابقة بالنسبة لشد الجلد عند في فترة تخفيف الوزن، في حلقة يمكنك مشاهدتها على هذا الرابط، وأيضا حلقة تكلمت بها عن مشاكل وأوجاع العنق موجودة على القناة، ويمكنك مشاهدتها أيضا على هذا الرابط. جميع هذه التمارين تمارين بسيطة يمكنك عملها بالبيت، وتساعد نفسك على تحسين وضعك الصحي وبدون استعمال أدوية وضخ الدم المحمل بالأكسجين بكميات كافية، وخاصة بعد مرضنا بفيروس كورونا ومضاعفاته. هذا يساعد على حركة الدم، تنشيط الدورة الدموية في هذه المنطقة، ويخلصك من الكآبة. ليش هو أنت أصلا تحس بالكآبة؟ طبعا يوجد أشياء كثيرة للكآبة، خاصة أنه يكونوا محاوطينك ناس غير جيدين، لكن الدم أيضا يلعب دور. عدم وصول الدم دائما تحس حالك نعسان، تعبان، ضايج، ما عندك إنرجيا، ما عندك طاقة. هذه الأمور كلها بسبب أنه المخ عايش على أقل كمية ممكنة من الدم اللي توصل له، وبذلك نتخلص من مشاكل كثيرة. ادعم القناة والمحتوى الطبي، وإلى الحلقة القادمة، مع السلامة.